Je pense donc je suis. Bonjour mes chers élèves. خصوصا تلاميذتي الأعزاء ديال لي ترون كومان وكذلك يقدروا يستافدوا البروميير اني باك والدوزيام اني باك. الدرس اليوم هو درس مهم جدا اللي هو لا فوكاليزاسيون او لو بوين دو فيو. غادي نقدموا بالدارجه نزولا عند طلبه تلاميذتي الأعزاء باش يفهموا الدرس أكثر. اول حاجه غنبداو بها هي لا ديستانكسيون انتر لوتور لو ناراتور و لو بيرسوناج. يعني اول حاجه نبداو بها هي نفرقوا ما بين l'auteur اللي هو la personne qui a écrit réellement le texte، يعني الشخص اللي هو كتب داك النص، و le narrateur est celui qui raconte l'histoire، يعني هو الشخص اللي كيحكي لنا او الراوي او الحاكي اللي كيحكي لنا داك القصه او داك الحكايه. le personnage يعني il fait partie des personnages du récit vie y participe. الشخص هو شخص من شخصيات الروايه هو اللي تيعيش، يعني شخص خيالي اللي هو اللي تيعيش لنا اطوار داك الحكايه. ولو ناراتور هو شخص خيالي كذلك ولكن كيحكي بلسان لوتور. وداك لو ناراتور ملي كيبدا لنا يحكي لنا داك الحكايه ولا داك الكتاب تيتبنى لنا واحد وجهه النظر ديالو اللي هي كنسموها لو بوين دو فيو او بيان لا فوكاليزاسيون. هنا غنبداو بلا ديفينيسيون دو لا فوكاليزاسيون او لو بوين دو فيو. Le point de vue هو la façon qu'adopte le narrateur pour raconter son histoire. يعني هي شنو هي الطريقة أو الاختيار اللي كيختارو داك الناراتور باش يحكي لنا داك الحكاية. ولا فوكاليزاسيون راها نفس المعنى، غير هي لا فوكاليزاسيون جايه من فوكس ولا لو فيرب ديال فوكاليزي ou bien concentrer. On a un point comme avec une caméra، يعني ان الحاكي او الراوي كيركز لنا على واحد النقطه من النقط، يعني كيشوف لنا داك الحكايه من واحد الوجهه، يعني بحال شي كاميرا كيركز على نقطه واحده من النقط، وحنا غادي نشوف واش غادي نقطه من النقط ولا على الجميع ولا على اختلاف ديال النوع د لا فوكاليزاسيون او بيان لو بوين دو فيو. لي تيب دو بوين دو فيو دو ناراتور، يعني انواع اللي كيتبناها الناراتور باش يحكي لنا هذه الحكايه. اول حاجه غنبداو باسهلهم اللي هو لو بوين دو في اكسترن او بيان لا فوكاليزاسيون اكسترن. هنا لو ناراتور ني كان تيموان دو لاكسيون، يعني ان داك الناراتور ما هو الا شاهد على الاحداث، بحيث انه il raconte ce qu'il voit، كيحكي هي اللي كيشوف. لي ديسكريبسيون سون سوبرفيسيال، بحيث ان داك اللي كيوصف الاشخاص ولا المكان ولا غيره كيوصف غير سطحيا، غير الاشياء السطحيه. يعني le narrateur ne connaît pas les pensées des personnages ni leur psychologie ni leur passé. يعني هاد الناراتور ما عرفنا لا الافكار ديال الشخصيات اللي في الحكايه ولا نفسيتهم ولا حتى ماضيهم. بهاد الحاله كيولي لو ناراتور سي موان كو لو بيرسوناج، يعني هنا الناراتور كيعرف قل من البيرسوناج وكيستعملنا هنايا troisième personne comme il elle etc. والفوكابيلير اوبجيكتيف، يعني الفوكابيلير يعني داك لي زادجيكتيف اللي هنا غادي يكونوا اوبجيكتيف يعني موضوعيين، غادي يستعمل داك النعوت موضوعيه ما كيستعملش فيهم المبالغه. وهنا كيشوف يعني فوكاليزاسيون سطحيه، يعني كل ما هو خارجي ما كيدخلش في العمق. كمثال l'un venait de la Bastille, l'autre du jardin des plantes. Le plus grand, vêtu de toile, marchait le chapeau en arrière, le gilet déboutonné et sa cravate à la main. Le plus petit dans le corps disparaissait dans une redingote marron, baissait la tête sous une casquette à visière pointue. Quand ils furent arrivés au milieu du boulevard et s'assèrent à la même minute sur le même banc. إذا هنا كتلاحظوا ان الحاكي او الراوي لو ناراتور كيحكي لنا الاشياء الخارجيه فقط، يعني ما عطيناش معلومات عليهم. يعني لاحظوا معايا لا فوني دو باستي، يعني احدهما غادي جاي من باستي لوطخ من جاردان، يعني الاطول
لابس toile, marche le chapeau en arrière, le gilet déboutonné, gilet محلول. et المهم عنده هنا كيوصف لنا الشكل فقط لو بلو بوتي، يعني الاصغرهم الجسم ديالو مختفي في اللبسه اللي لابسها. عنده لا كاسكيت. المهم هاد الاشياء كلها سطحيه، الشكل فقط. النوع الثاني اللي هو لو بوين دو فيو انترن بيان لا فوكاليزاسيون انترن. اذا هاد النوع لو ناراتور كيحكي لنا اللي كيشوف واللي كيحس الشخصيه، شخصيه من الشخصيات. علاش؟ لان الناراتور كيتقمص لنا، كيولي يهضر بلسان واحد الشخصيه اللي هي اللي كتشوف، هي اللي كترى. هذيك الشخصيه اللي في الحكايه هي اللي كتعاود. لهذا كيستعمل لا بروميير بيرسون جو مو اكسيتيرا، وكيستعملنا واحد لي زادجيكتيف اللي هما سوبجيكتيف، اللي هما غير موضوعيين وكتدخل فيهم الذاتيه. لان علاش؟ لان الراوي كيعيش الدور ديال داك الشخصيه. اللي اون ميزور ديفوكي لي سونساسيون فيزويل اوديتيف، يعني هو بحيث انه كيقدر يعبر لنا على الاحاسيس اللي كيشوفها واللي كيسمعها واللي كيشمها، يعني كيولي يعيشها. ولي رياكسيون والافكار، كل ما هو داخلي ديال داك الشخصيه. ناخذ مثال هاد التكست هذا اللي فيه العبارات اللي كيدل على هاد لا فوكاليزاسيون انترن. D'autre part, je n'entendais que le ronflement régulier des dormeurs et parfois des petits bruits semblables à des froissements de plumes ou à des coups de bec, parfaitement inexplicables pour moi. J'entrais d'un pas ferme, les bras tendus en avant. J'avais l'intention, et j'en riais en silence, d'aller m'étendre à ma place habituelle, pour me moquer ensuite de la mine que feraient mes compagnons quand ils me trouveraient le lendemain matin. أول حاجة تلاحظوها هو la première personne je plus كيسمع je m'entendais، يعني هنا تيهضر الراوي تيتكلم بصوت الشخصية اللي كتحكي. parfaitement inexplicable pour moi، يعني الشيء اللي ما نقدرش نفهمها انا. يعني حنا باش هنا الراوي تيدخل في الشخصيه ما عارفاش، وديجا عارف لانتونسيون ديالو، يعني النيه ديالو. جافي لانتونسيون، النيه ديالو. اي جون ري اون سيلونس، يعني كيضحك في صمت، يعني كيعبر على حركاته الخفيه. دالي ميتوندر à ma place habituelle pour me moquer ensuite، باش نسخر منهم من بعد. يعني هاد الاشياء مستقبليه. de la mine que feraient mes compagnons quand ils me trouveraient le lendemain. هنا كنلاحظوا ان الراوي زوم على واحد الشخصيه، بحيث ان هاد الشخصيه هي اللي كتحكي وكتعبر على شنو كتحس وعلى التصرفات ديالها. هادشي ما لاحظناه في التكست هذا. لو dernier type عندنا ديال الفوكاليزاسيون اللي هو لو بوين دو فيو اومنيسيون او بيان لا فوكاليزاسيون زيرو. هنا الناراتور او الراوي كيعرف كل شيء على لي بيرسوناج كاملين، ماشي على واحد بوحدو، وعلى المكان وعلى الزمان اللي كتوقع فيه هاد الاحداث، بحيث انه هو كيعرف حتى الافكار، الماضي، كوني لي بونسي ديال جميع الشخصيات، ماشي شخصيه وحده، وكيعرف الباسي ديالهم والبريزون لافونير. حيت انه علاش؟ لان الناراتور هو سي بليس كو لو بيرسوناج، يعني كيعرف اكثر من بيرسوناج. لانه هو مثلا هو كوم ان ديو او بيان كوم لو ديريكتور ديال شي فيلم، بحال شي مخرج ديال شي فيلم، لانه هو حاط كل شخصيه في بلاصتها. هنا كيستعملنا تخوازيام بيرسون il elle اكسيتيرا، وكيستعملنا الميلونج ما بين لي فوكابولير سوبجيكتيف و اوبجيكتيف، يعني كيستعملهم مره هكا على حسب الحالات. في التكست لا كان عندنا فوكاليزاسيون زيرو كنعرفو من خلال طريقة الحكي. Le père Goriot, vieillard de 69 ans environ, s'était retiré chez Madame Vauquet en 1813 après avoir quitté les affaires. Elle avait d'abord pris l'appartement occupé par Madame Couture et donné alors 1200 francs de pension en homme pour qui Saint-Louis de plus ou de moins était une bagatelle. Madame Vauquet avait rafraîchi les 3 chambres de cet appartement moyennant une indemnité préalable
qui paya 10 ans. إذا هنا كيحكي لنا على هاد لو بير غوريو. بير غوريو إذا هو واحد الفيار، يعني واحد العجوز اللي عنده 69 يعني 69 عام. ها هو عارف ان الشخصيه كي دايره. رحل عند هاد مدام فوكي في 1813 وسمح في لي زافير ديالو، يعني الاعمال ديالو، ما بقاش خدام، كان رجل اعمال، سمح داك الشيء. خدا واحد لابارتمون. هذا الشيء كيدل على ان هذا الراوي او الحاكي كيبين لنا بان عارف كل شيء، بان هو مطلع على الماضي والحاضر اللي هو فاش سكن في هاد لابارتمون، وعلى المستقبل ديالو، وعلى شخصيته كي دايره، انه هو يعني انسان ما كيهموش الفلوس، بحيث انه هو كيعطي الفلوس بدون حساب. يعني كيبين هنا من خلال الوصف ديالو.